بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله أستغفر الله. الله لا إله إلا أنت الحليم الكريم. الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. الله لا إله إلا أنت الواحد القهار. الله لا إله إلا أنت الملك الجبار. الله لا إله إلا أنت الرحيم الغفار. الله لا إله إلا أنت المنيع القدير. الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد. الله لا إله إلا أنت الغني الحميد. الله لا إله إلا أنت الغفور الودود. الله لا إله إلا أنت الحنان المنان. الله لا إله إلا أنت الحليم الديان. الله لا إله إلا أنت الجواد الماجد. الله لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. الله لا إله إلا أنت الكبير المتعال. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت الغفور الشكور. الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا أنت الحميد المجيد. الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. الله لا إله إلا أنت الخالق البارئ. الله لا إله إلا أنت الغائب الشاهد. الله لا إله إلا أنت الشديد المحال. الله لا إله إلا أنت المؤمن المهيمن. الله لا إله إلا أنت الطيبين الطاهرين. الله لا إله إلا أنت بكل شيء عليم. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت ارحمني بلا إله إلا أنت. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. سبحان الله أستغفر الله. الله لا إله إلا أنت الحليم الكريم. الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. الله لا إله إلا أنت الواحد القهار. الله لا إله إلا أنت الملك الجبار. الله لا إله إلا أنت الرحيم الغفار. الله لا إله إلا أنت المنيع القدير. الله لا إله إلا أنت
أنت الواحد الأحد. الله لا إله إلا أنت الغني الحميد. الله لا إله إلا أنت الغفور الودود. الله لا إله إلا أنت الحنان المنان. الله لا إله إلا أنت الحليم الديان. الله لا إله إلا أنت الجواد الماجد. الله لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. الله لا إله إلا أنت الكبير المتعال. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت الغفور الشكور. الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا أنت الحميد المجيد. الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. الله لا إله إلا أنت الخالق البارئ. الله لا إله إلا أنت الغائب الشاهد. الله لا إله إلا أنت الشديد المحال. الله لا إله إلا أنت المؤمن المهيمن. الله لا إله إلا أنت الطيبين الطاهرين. الله لا إله إلا أنت بكل شيء عليم. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت ارحمني بلا إله إلا أنت. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد. وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. سبحان الله أستغفر الله. الله لا إله إلا أنت الحليم الكريم. الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. الله لا إله إلا أنت الواحد القهار. الله لا إله إلا أنت الملك الجبار. الله لا إله إلا أنت الرحيم الغفار. الله لا إله إلا أنت المنيع القدير. الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد. الله لا إله إلا أنت الغني الحميد. الله لا إله إلا أنت الغفور الودود. الله لا إله إلا أنت الحنان المنان. الله لا إله إلا أنت الحليم الديان. الله لا إله إلا أنت الجواد الماجد. الله لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. الله لا إله إلا أنت الكبير المتعال. الله لا إله إلا أنت
أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت الغفور الشكور. الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا أنت الحميد المجيد. الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. الله لا إله إلا أنت الخالق البارئ. الله لا إله إلا أنت الغائب الشاهد. الله لا إله إلا أنت الشديد المحال. الله لا إله إلا أنت المؤمن المهيمن. الله لا إله إلا أنت الطيبين الطاهرين. الله لا إله إلا أنت بكل شيء عليم. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت ارحمني بلا إله إلا أنت. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. سبحان الله أستغفر الله. الله لا إله إلا أنت الحليم الكريم. الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. الله لا إله إلا أنت الواحد القهار. الله لا إله إلا أنت الملك الجبار. الله لا إله إلا أنت الرحيم الغفار. الله لا إله إلا أنت المنيع القدير. الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد. الله لا إله إلا أنت الغني الحميد. الله لا إله إلا أنت الغفور الودود. الله لا إله إلا أنت الحنان المنان. الله لا إله إلا أنت الحليم الديان. الله لا إله إلا أنت الجواد الماجد. الله لا إله إلا أنت الظاهر الباطن. الله لا إله إلا أنت الكبير المتعال. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت الغفور الشكور. الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا أنت الحميد المجيد. الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. الله لا إله إلا أنت الخالق البارئ. الله لا إله إلا أنت الغائب الشاهد. الله لا إله إلا أنت
أنت الشديد المحال. الله لا إله إلا أنت المؤمن المهيمن. الله لا إله إلا أنت الطيبين الطاهرين. الله لا إله إلا أنت بكل شيء عليم. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت ارحمني بلا إله إلا أنت. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد، وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك، يا حي يا قيوم.